انا فاش كنت صغير الوالدة ديالي ما كانتش مزيانة. الا خصني ماكل عاوتاني خصني ندبر على راسي باش ناكل. وهادي شنو هي هادي عيشة؟ هادي معيشة ما والو. هادو والدين دابا ما والدين ما والو. ملي انا كنعس في البرد الليل كامل البرد، دابا من شهر واحد وانا كنعس في الزنقة في البرد. كنقول لوالدي الله يخفيهم الحد. هشام الدرواني كبر في خيرية، عايش في الزنقة. انا فاش كنت صغير الوالدة ديالي ما كانتش مزيانة، حيت الوالد والوالدة ما مجوجين ولكن ما مفاهميش مع بعضيات. هي كتخرج الدار يومين ثلاث ايام عاد تجي الدار، كتخرج الدار تمشي لعين دياب تجي هنا المدينة لكازابور، كتمشي تدبر على راسها. انا واحد النهار هاودها الوالدة باقي صغير، ود خمس سنين باقي صغير، داوني مهود انا والوالدة كازابور. الوالدة ما عرفتش شنو المشكل اللي دارت وهي تضارب. جاو البوليس داوها هي الحبس وقالوا لها واش تخلي ولدك معاك ولا تصيفطيه الخيرية؟ قالت لهم صيفطوه الخيرية. خرجت من الحبس جات عندي الخيرية ديال لالا حسنة. ملي جات عندي جات شافتني مرة وحدة في لالا حسنة، فاش تحولت الخيرية ديال الجمارس ديال دومارس سميتو. بقات كتجي عندي هي والوالدة واختي الصغيرة، ديك الساعة إلا كانت تزادت اختي الصغيرة هادي فاش تحولت لهادي ديال البرنوصي، داروا لي صوبوا لي واحد الورقة وهادي واحد لاكارت كيعطيوها ليا الخيرية باش نولي نخرج مع الدار نجي عندهم للدار وهادي ياك. صافي وليت كنمشي عندهم للدار وهادي. واحد الايام طرا لي معاهم مشكل حيت انا من 2015 وانا نهرب من الخيرية ونرجع نهرب. حقرة اللي كبر مني يجي حقر عليا في الخيرية وهادي، علاش انا ما عندي حد؟ عندي والدي هو في العنق عنده باركين، مالهم يجي عيشني معاه؟ هادو والدين دابا ما والدين ما والو. ملي انا كنعس في البرد الليل كامل البرد، دابا من شهر واحد وانا كنعس في الزنقة في البرد. هادو والدين ميجيوش يقولوا حقا ولدنا، هذا ولدنا عايش في الزنقة، ولدنا كيبات كينعس في الزنقة، نجيو نجيبو عندنا الدار نخليو معنا الدار يولف شوية الحنان ديال الأم والأب. لا داكشي ما عندهمش عندهم غير يبقاو جالسين في الدار. مشيو يجيبو الشراب داو يشربو. هادي الوالد يمشي يجيب الكارو والحشيش، هادي يبقى يكمي بوحدو كيبغيها بوحدو. وانا راه عندي خوتي الصغار وكيضربهم. خويا الله عنده 8 سنين وكينيش عليه في اي حاجة بسبب الحقرة. هربت من الخيرية وما بقيتش بارجع لي. انا باغي نمشي عند والدي، يعني كيمشي عنده كيجريو عليه. مشيت عندهم راه ما في العنق، مالهم بعاد كيمشي عنده كيقولوا لي تا ترجع الخيرية عاد تجي للدار عندنا. هادو والدين دابا معيشة ما والو. كنمشي نبقى نتجلوق النهار كامل الليل نجي نعس
عاوتاني في الصباح نجي نتزلوق ندبر على راسي اللي شديتها خساره في الكارو هادي نبقى نلعب نمشي الا خصني الماكله عاوتاني خصني ندبر على راسي باش ناكل وهادي شنو هادي عيشه هادي معيشه ما والو غادي نبقى نزيد واحد النهار حتى غادي يلقاوني مليح في الزنقه ما باغي لا نتشمكر لا والو البلي الله يعفو علينا منه البلي الله يعفو علينا منه الله يعفو علينا منه كدوزو الناس كندبر على راسي اللي كيدوز كنقول لي شري لي من ناكل كيدور معايا ولي شري لي من ناكل نمشي مرحبا نمشي نحيد كلشي انا مبلا بالقارب بوحدو الله يعفو عليا شي حاجه اخرى لا نبغي مرحبا نبغي انا اللي جات من عند الله مرحبا بها انا كنت من واحد المهنه كبيره كنت من البيلوط كنت من ولكن فاش جيت الخيريه مابقى عندي من ندير انا جيت الخيريه مابقى عندي من ندير خرجت من السابعه اولى اعدادي مابقيت رجعت سقطت 3 سنين وخرجت هادشي اللي جات من عند الله مرحبا بها كنرجعو لوالديه كنقول لوالدي الله يخطف فيهم الحق كنقول لوالدي الله يخطف فيهم الحق علاش حيش الوالد صحيح بخدمته امي حتى هي صحيحه كتخرج تدبر على راسها مازال الام ماشي مشكل ولكن الاب ديالي خدام كيبات لي كامل كيخدم علاش ما يحطنيش معاه في الدار راه مع الوالده باقي هذا اب ما والو حسيت بشحال من حاجه انا دابا كنعس بالليل راه كنعس في البرد وما كن انتما دابا انا الا بغيت الحوايج راه خصني نتسنى حتى الدراري كنعرفهم حتى يجيبوا لي الحوايج حتى انا ما عنديش الحق نعيش حتى انا ما عنديش الحق باش انا نبقى ناعسه في الزنقه صافي انا راه من نهار خرجت من شهر واحد حسيت براسي مشيت غادي نبقى في الزنقه حسيت براسي غادي نبقى عايشه في الزنقه عمرني ما ندير شي حاجه من شهر واحد وانا من 2015 وانا كنهرب من الخيريه وكنرجع بزاف تعرضت لي الرجال بزاف راجل بحالي بحالو كيجي كيتحرش بيه كنعرفهم كرغوت لهم كيجيو يتبعوهم يشدوهم كنعس انا يا هنا انا ما عندي فين نمشي دابا نمشي للدار غادي يجريو عليا الخيريه ما نقدرش نرجع لها وخا يديروا اللي داروا ما نقدرش نرجع لهذيك الخيريه علاش صافي محيته من بالي كنحس بشي حاجه غريبه كنقول اواه هذا راجل بحالي بحالو كيجي يتحرش بيا انا علاش حسولف هذاك نعيش بخير وعلى خير هادشي اللي باغي نبغي مرحبا شي نعيشه مع والديا مرحبا بيه اللي جات من عند الله مرحبا بيه